بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وصلى الله تعالى على النبي الكريم. الباب الثاني لهذا الكتاب العظيم يتعلق بالرحلة من الجاهلية إلى الإسلام فردا واجتماعا، وآثار دعوة النبي صلى الله عليه وسلم ومدى نجاح هذه المهمة التي قام بها محمد صلى الله عليه وسلم. هذا الباب في الحقيقة يصور أمامكم تلك الحقبة من الزمن التي ظهر فيها نجاح محمد صلى الله عليه وسلم والانقلاب العظيم على مساحة الأرض كلها شرقا وغربا، وقوة هذه الدعوة من التأثير والعمق والسعة والشمول التي غيرت مجرى الحياة للإنسانية كلها، ووجهت البشرية باتجاهات جديدة، وأصلح اعوجاج البشرية وزيغها، ونير الطرق والسبل للإنسانية كلها، وأخرج البشرية من الجاهلية والجهل إلى النور وإلى العلم والفضل. في الحقيقة يعني أقول صراحة هذا الباب هو من أروع نماذج الأدب العربي للمصنف نفسه، فإن الأبواب الأخرى فالمصنف يجمع فيها معلومات وينقل منقولات ومأثورات من الكتب الكثيرة، وينسج خياله وفكره بها، ويعرض النتيجة المستنتجة بها بأسلوب جذاب جيد علمي رصين. لكن في هذا الباب يعني تحس وتشعر بقوة الأدب وبالبيان العالي وبسلاسة البيان والكلام وبقوة التأثير الفكرية والنظرية والقلبية والعاطفية، وكذلك تشاهد وتعاين بعبارات المصنف يعني أمثل النماذج للتعبيرات الأدبية وللأمثلة الرائعة وللتشبيهات الجميلة والاستعارات اللطيفة والكلمات العقلية الرصينة القوية والتعبيرات البديهية، التعبيرات عن البديهيات القوية والإشارات إلى الجليات الحقيقية. ترى وتشاهد في عبارات المصنف أنواعا من نماذج الأدب ونماذج الكلام والبيان العلمي والعاطفي والضميري والقلبي، وهذا من أحسن الأبواب لهذا الكتاب من ناحية الأدب والبيان والبلاغة. فالفصل الأول لهذا الباب يتكلم عن المنهج العلمي، المنهج الفكري، المنهج الدعوي، المنهج العملي للأنبياء عليهم الصلاة والسلام في إصلاح المجتمعات وفي تغيير اتجاهات البشر. فإذا أنت تريد أن تعرف رحلة الإنسانية من الجاهلية إلى حضيرة الإسلام، فعليك أن تعرف ذلك المنهج وهذا الأسلوب وذلك الطريق الذي يختاره الأنبياء عليهم الصلاة والسلام قاطبة للإصلاح البشري. فإن مهمة الأنبياء واحدة، وأساليب والشرائع الأنبياء تختلف، لكن مهمة الأنبياء جميعا واحدة. ففي هذا الفصل أولا يتكلم المصنف عن العالم المعاصر لمحمد صلى الله عليه وسلم بالخلاصة وبالكلام المختصر لكي نصل إلى حقيقة تأثير أسلوب ومنهج النبي صلى الله عليه وسلم على العالم البشري كله. فكما جاء سابقا بالتفصيل والإطناب والاستعراض التام
الأوضاع السياسية والثقافية والاجتماعية والخلقية والدينية للحياة البشرية كلها في العالم البشري أجمع. خلاصة هذه الجاهلية وهذه الأحوال والأوضاع في العالم الإنساني المعاصر للنبي صلى الله عليه وسلم أن الظلم كان فاشيا، والظلم هو وضع الشيء في غير محله، كل شيء كان موضوعا في غير محله. وكانت طبائع الإنسان محرفة مغيرة معكوسة. والمجتمعات البشرية التي هي تمثل الصورة المصغرة للعالم الإنساني، لقد كانت هذه المجتمعات زائغة وباطلة وقائمة على أساس منهار. وكانت الأوباء الأدواء الخلقية والاجتماعية فاشية في كل الدول، حتى كانت الموازين كلها منحرفة، وكان الذئب راعيا والخصم الجائر قاضيا والمجرم سعيدا والصالح محروما. لا أنكر في هذا المجتمع من المعروف، لم يكن شيء من المعروف الذي هو يكون أنكر ولا أعرف من المنكر. العادات الفاسدة والخلق الزائغة والاتجاهات المنحرفة والأدواء الخلقية والموازين الاجتماعية المعكوسة كانت موجودة ومصورة في كل العالم البشري. الخمر والقمار والزنا والفحشاء والمنكر، كل الأدواء التي تعتبر أدواء كانت موجودة في كل العالم. ويعبر المصنف عن الحالة السياسية والعملية بأنك ترى ملوكا اتخذوا بلاد الله دولا وعباد الله خولا، وترى أحبارا ورهبانا أصبحوا أربابا من دون الله. ثم إذا رأيت إلى المواهب الفطرية والطبائع الإنسانية لرأيت الإعوجاج والزيغ والانحراف الشديد. الرجل القوي، الرجل الشجاع، تستعمل شجاعته وقوته في الظلم والطغيان والتمرد والعصيان والقهر والاستبداد. الرجل السياسي المحنك تستعمل سياسته لابتزاز الأموال من الآخرين وامتصاص أموال الناس والشعب. رجل ذو مال وذو ثراء يستعمل غناه وماله في الإسراف والتبذير واستهلاك الأموال في غير محله. فكل الطاقات وكل المواهب الإنسانية كانت ضائعة. الإنسان يجد عنده قوة كبيرة ومواهب عظيمة، لكن إذا لم تستعمل في مواضعها ولم ترشد إرشادا سويا ولم توجه توجيها رشيدا فالإنسان يضيع، وكل القوى والطاقات تضيع. وإنك ترى في الاتجاهات الإنسانية وفي سلوكيات البشرية بأن الإنسان لا يستطيع أن يترك ما طبع عليه أو ما جبل عليه. الإنسان قد يكون مجبولا على بعض الأشياء، وهذه الجبلة للإنسان قد تكون ناشئة بشاكلته. فالشاكلة التي تكون ناتجة عن الأوضاع وعن التربية تكون جبلة الإنسان، وهذه الجبلة لا يسهل تغييرها. فإذا أنت طلبت من الإنسان أن يترك حياة البذخ والترف ويترك الإدمان بالخمر أو يترك الزنا أو يترك طاعات الربا، مثل هذه الأدواء الاجتماعية والخلقية، فإنه لا يكاد يترك إلا بطريق واحد، وهو تغيير نفسي عميق.
وتبديل جذري مبدئي. فإذا أنت أردت أن تصلح الإنسان بالإصلاحات الجزئية والفرعية، فإن الإنسان يجد الانسلال إلى هذه الخصال بالمنافذ السرية الخفية الأخرى. فإن النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن رجلا إقليميا أو زعيما وطنيا بحيث ينشأ على أرض قريش، على أرض مكة أو على أرض جزيرة العرب كرجل إقليمي أو زعيم سياسي كبير، بأنه يأتي بالفكرة الوطنية والنظرية القومية ويغير اتجاهات الناس من التبعثر القبلي والانتشار الفوضوي الاجتماعي والسياسي، ويجمع شمل الأمم كلها العربية ويجمع رايات كل العرب، ويكون رجلا حتى يصبح رجلا سياسيا زعيما وقائدا كبيرا لكل العالم العربي. فإن النبي صلى الله عليه وسلم إذا أراد هذا لسهل عليه ذلك، ولم يكن هناك حروب أو غزوات، ولم تكن الحاجة إلى الهجرة وترك الوطن، ولم تكن الحاجة إلى معاناة هذه المشاق وهذه المتاعب وهذه المصائب. فإن عتبة لما جاء للمفاوضة فإنه عرض هذه الخصلة: إن كنت إنما بك الرياسة عقدنا ألبيتنا لك، فكنت رأسا ما بقيت، كنت رئيسا لكل العرب، لكل قريش ولكل جزيرة العرب بالاجتماع إلى آخر حياتك، لا نخالفك. فإن النبي صلى الله عليه وسلم إذا شاء أن يكون دولة عربية قومية ووطنية بدل القومية الفارسية والوطنية الرومية والعصبية غير العربية بطريق العصبية العربية، فإن النبي صلى الله عليه وسلم استطاع ذلك ونجح في هذا، لأنه كان رجلا صادقا مأمونا مجمع عليه، كل الأمة تجتمع عليه. ولكن النبي صلى الله عليه وسلم لم تكن مهمته ذلك، تلك المهمة لم تكن للنبي صلى الله عليه وسلم، فإنه ما بعث لينسخ الباطل بالباطل، ليأتي بدل العصبية الفارسية والقومية الرومية القومية العربية أو الوطنية العربية، ويشكل دولة عربية قوية جامعة ضد الدولة العربية، ضد الدولة الفارسية والرومية أو غيرها، على أساس عصبي، على أساس قومي، على أساس وطني. إذن يكون هذا التغيير هو نسخ الباطل بالباطل. بل إن النبي صلى الله عليه وسلم عرف قفل البشرية، وأتى بمفتاح هذا القفل، ووضع هذا المفتاح في موضعه وفتح الباب. هذا التعبير البليغ من المصنف. الإنسانية والبشرية بأدوائها وأحوالها وأوضاعها الاجتماعية والاقتصادية والسياسية كانت في الانحطاط والانهيار وفي ضعف شديد. فإن النبي صلى الله عليه وسلم إذا أراد أن يحول اتجاهات الناس أو يصلح المجتمعات البشرية، فإذا أراد إصلاح مرض الإدمان بالخمر فإنه قضى كل حياته في سبيل هذا الإصلاح وربما لا ينجح. وإذا أراد إصلاح تعاطي الربا هذا المرض فإنه أتى بالفلسفات الاقتصادية والمالية بكل القوة وبكل الفكر الجديد، لكنه لا ينجح في إصلاح البشر، بل إنه عرف داء الأدواء وأصل المرض والأساس الذي ينشأ منه كل الداء، وهو الشرك والكفر وترك الله والبعد عن الله وعدم معرفة الله وعدم معرفة شريعة الله وعدم الطاعة والانقياد لسنن الله. هذا هو المرض الذي لا بد من معرفته ووضع الأنملة عليه.
فإن النبي صلى الله عليه وسلم عرف هذا ففتح قفل الطبيعة المعكوسة للبشرية بمفتاح التوحيد. هذا هو المفتاح الذي نسميه مفتاح التوحيد، الذي جمع النبي صلى الله عليه وسلم كل البشرية المنحرفة على أساس واحد لمعرفة الله سبحانه وتعالى. قولوا لا إله إلا الله تفلحوا. هذا هو الأساس الذي دعا النبي صلى الله عليه وسلم إليه.